السلام عليكم، صباح النور والسرور. أولا وقبل كل شيء بالراية الشريفة الصحراوية البوليزاريو، راية الثوار والمقاتلين يا خوتي، والراية الجزائر وفلسطين. voilà بهذو الرايات الشرفاء جمعة مباركة، نتمنى لكم جمعة مباركة. راكم تشوفوا في عمو زقينقة بالطربوش الأحمر ديال تونس. حنا خاوة خاوة. الصحراء الغربية البوليزاريو وعاصمتها العيون، والجزائر بلاد الشهداء وبلاد المقاتلين. الصحراء الغربية خاوة خاوة. فلسطين، الجزائر، تونس والصحراء الغربية خاوة خاوة. وثانيا حبيت نشكر أي واحد، أي صحراوي، أي إنسان اللي دعالي بالشفاء. الحمد لله يا ربي. هذا بهذو الرايات الشرفاء ربي راهو شفاني يا خوتي، وراكم تشوفوا بالعين بالصورة وصف. راني ما شاء الله الأمور تحسنت ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله. نشكركم بزاف على الدعاوي ديالكم يا خوتي. رجل أو طفلة أو بنت أو أي إنسان دعالي، شكرا شكرا شكرا. وإن شاء الله ربي تلقوها في الميزان الحسنات، شراني تلقاهم في ربي حسنات يا خوتي. هذا ما وربي يخليكم ليا، وربي يحفظكم، وربي يزيد في مقامكم وفي شأنكم، ويرفع الدنيا كاملة ديالكم يا خوتي. والصحراء الغربية راني فرحان يا خوتي، شفاني ربي والحمد لله الحمد لله. دعواتكم، الدعاوي ديالكم راهم لحقوني وراهم فادوني والحمد لله. هذه نعمة من عند الله اللي عطاني ربي رجال، وعطاني شحال من مرة وانا نقولها، أنا في الحساب تاعي نحب إلا الرجال والنساء الأحرار، بنات الفاميلة العفيفات الكفيفات المكرمات الذين يستحيون من الله سبحانه عز وجل. والصحراء الغربية خوتي، شوفوا هذيك الصورة يا خوتي، شوفوا هذيك الصورة. الصحراء الغربية، البوليزاريو، الجزائر، فلسطين. تخصني حاجة، وش هي؟ وهي الإعلام تاع تونس. لازم ندبر، لازم نذكر إعلام تاع تونس ونلحقهم هنا أخرى. المغرب العربي، هذا هما المغرب العربي. وين؟ البوليزاريو، الجزائر، تونس وموريتانيا وليبيا. كان هذيك الجهة اللي منهيتة، هذيك اللي ما عندهمش الغاز وما عندهمش، اللي راهم يحميو في الحطب وياكلوا في العظام بالكلاب، هذو خاطينا حنا، هذو خاطينا، هذوك علاه ربي سلط عليهم السخط هذا، لأنهم يأكلون من رزق الله ويعبدون غيره. سبحان الله وبحمده. نحن نحمد الله سبحانه عز وجل، نحن نركع إلا لله سبحانه عز وجل. احنا نركع العمي تبون، ولا نركع السعيد قيس، ولا نركع سيدي إبراهيم الغني. احنا نتحيو، احنا نديرو التحية، نديرو التحية صحراوية جزائرية تونسية. هذه هي تاع تونس. خوتي درت الله هذا ما نقول لكم جمعة مباركة بالرايات الشرفاء هذو. راكم تشوفوا، راكم تشوفوا الرايات الشرفاء يا خوتي. الراية هذو نقول لكم جمعة مباركة، تقبل الله منكم ومنا إن شاء الله يا رب العالمين. إن شاء الله يستجب لنا ربي سبحانه عز وجل، وربي يعطيكم النصر والاستقلال للشعب الصحراوي، وربي ينصر الدول العربية المسلمة الذين تركعوا إلى الله وحده لا شريك له. ربي يبارك فيكم إن شاء الله، وربي يحفظكم. وعاشت الصحراء الغربية حرة مستقلة، وعاش سيدي إبراهيم. ما ننساش السيد الفاضل محمد الراضي الليلي، ما ننساش ثاني. ربي يوفق ويحفظ وينصر سيدي إبراهيم الغالي الرئيس الشرعي للصحراء الغربية البوليزاريو عاصمتها العيون. ربي إن شاء الله ينصر الشعب العظيم وهو الشعب الصحراوي إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.